شو التخمام نتاعو. ولكن انا دخلت على الركراكي، خاطر الركراكي ك entraîneur OK، ولكن فما ماده كبيرة ياسر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه اشنو قال الاعلام التونسي على وليد الركراكي، كيفاش حتى حقق هادشي كلشي مع المنتخب المغربي، والاسباب اللي خلات وليد الركراكي ينجح مع المنتخب المغربي، ونشوفوا حتى شنو قالوا على staff technique ديال المنتخب المغربي. بلا ما نطول عليكم الاخوان، ندوز direct نشوفوا هذا الفيديو. شو التخمام نتاعو. ولكن انا دخلت على الركراكي، خاطر الركراكي ك entraîneur OK، ولكن فما ماده كبيرة ياسر، فما une mine d'or في المغرب. اللاعبون خلي ما غادي يجيو الركراكي، خويا الركراكي المستوى نتاعو الدراسي bac sciences، عمل DEG، معناها diplôme d'études générales scientifiques et sociales، عنده ديبلوم في ال communication UEFA Pro. في وقت تعدي انت امتحان.